هلو هلو بنات، تدرون شنو؟ بصراحة ما ادري شلون اصارحكم واقول لكم انه اني ما دا الحق اصور لكم الاشياء والموديلات الجديدة اللي دا توصل، لان يعني تقريبا احنا باليوم كل طابق دا ينزل بيه بال20 25 موديل جديد، فاكيد كلهم ما حقدر اصور لكم اياها خلال هاي الفيديوهات، فاكيد لازم تجون تزورونا حتى تجون تشوفون الاشياء الجديدة بعينكم وتلبسوها وتقدروها وتشوفون شلون تطلع عليكم. يعني مثلا عندنا هسه هذا الموديل الحلو اليوم انا جبت لكم اياه من brand كلش حلو راقي، الخامة مالته تجنن، بس شوفوا تفاصيله محفورة حفر، يعني شنو الشغل الدقيق اللي مشتغلين بداعه. بسعر 18.5 فقط، توفر باللون انا لابسته، وتوفر هذا اللون الرصاصي اللي يكون بهالشكل. بعد جمال القطعة كلش حلوة، قياساتها كلها متوفرة، فتقدرون تختارون الموديل اللي تحبوه. بعد هذا الموديل الثاني يكون بهالشكل، شوفوا شلون جمال، شلون quality، شلون قطعه، شلون رقي، كل شيء بيها حلو. هاي الموديل سعرها 20,750 فقط، متوفر بهذا اللون الثاني اللي يكون بهالشكل، الوانه كلش حلوة ولطيفة. وتعال اشوفكم اللي يحبون اشياء تكون بدوائر وحبشكلات واشياء لطيفة بهالجمال، فهم وفرت لكم هذا الموديل بنفس السعر وبنفس ال quality، بس النقشه تختلف وتوفر به اللون الرصاصي. فاذا تحبون تشوفون المزيد من الموديلات الحلوة اللي موجودة في شارع فلسطين، دائما مثل ما احنا معوديكم السباقين انه ننزل لكم الموديلات الجديدة كلها حصريا اول باول في شارع فلسطين.